قدامي في مربع في كل اصناف شركة اليغانس، وصهيب شاب عشوائي من المتابعين. فوت للمربع، ممتاز. كل دقيقة رح يقضيها صهيب بهذا المربع رح ياخذ مع $1. بس هيك؟ الموضوع سهل، بس هو يا حرام مو عرفان شو ناطره. والله بصراحة حلوة الإطلالة. اي والله. صار لك بس خلصوا ال10 ثواني. شو؟ بعطيك $100 بالأصناف. يلا معك 5 ثواني تفكر، 1 2 3. استسلمت؟ استسلمت. $100. $100. كان فيك تاخذ 300 كاملين، بس الحق عليك، انا ما دخلني، انت تاخرت. هذول هاتهم عنك. هلكت ولا ما هلكت؟ هي ال $100 تبعك واصناف اليغانس كلها، مبروكين. هذا التحدي كان بمناسبة عودة شركة اليغانس على سوريا، بدون وكلاء المحافظات كلياتها. السلام عليكم.